كيف حالك يا شاطر؟ قديش الكيس؟ شيء. الكيس بشيكل؟ بزبطش الاثنين بشيكل؟ بزبطش معك؟ هذا من ما وقت بوز. من وقت ايش لك بتبيع هون؟ هي والله ما مشوف. طب وين خيمتكم؟ يعني كنت ورا. يعني ساكنين هناك. طيب ليش بتبيعهم هذول؟ ما نفس بساوي. الله يكون بعونكم يا رب. ابوك بيشتغل اشي؟ لا بشتغل. بيشتغلش حاجة؟ انت اللي بتصرف على البيت؟ شو؟ انت اللي بتصرف على البيت؟ لا ابويا بجيب لنا زيادة بالبيت. الله يكون بعونكم يا أخي. طب هات ايدك. شو لا اشتري. خذ. بس خذ. ما هو بدش منك بدش. طيب بدك دش. ما ناخذ. حاضر. حاضر بس اصبر شوف حاجة ياخذه بس وانا مروح عشان بدفعش احمله يا حبيبي هان معي في الشنطة. بضبطش وانا مروح ها. خلص وانا مروح يا حبيبي. بختار. طب ماشي حبيبي يسلم ايديك. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى تاريخها يحكيه من بجمالها درى أرض مباركة إلى يوم النشور أرض يفوح العز فيها كالزهور فيها فتوحات الأولى كانت تدور في عزة تسمو بها المجد فخور مجد فخور. دخل الجيش المصري جنوب فلسطين والجيش السوري من الشمال والجيش الأردني من جهة الشرق، وحافظت الجيوش العربية على مواقعها التي رسمت لها، وأحرزت نجاحا مع القوات الشعبية في الأسابيع الأولى، مما أذهل العدو وجعله يطلب الهدنة. استمر هذا القتال وكان العرب في تقدم، يعني كان العرب في تقدم، وممكن أنهم لو استمروا لقضوا على موضوع قيام دولة إسرائيل، لكن صدر قرار من الأمم المتحدة بإيقاف القتال وهدنة مؤقتة حتى بعد ذلك يتم حل هذه القضية. في هذه الهدنة وفي هذا الإيقاف القتال كان قرار الأمم المتحدة ينص على أنه هدنة وإيقاف للقتال دون التزود بالسلاح. نعم. فلا يمكن لدولة أن تتزود بالسلاح بل تبقى على ما هي عليه. أثناء هذا الأمر وأثناء إيقاف القتال الجهة الوحيدة التي تم تزويدها بالسلاح هي إسرائيل واليهود، والبقية لم يتزودوا بالسلاح. بدأ الجيش المصري جهودا لاستعادة هذه القرى، مما أدى إلى تجدد الاشتباكات، وتلقى العدو الصهيوني ضربات موجعة على جميع الجبهات، ولجأ الصهاينة إلى طلب هدنة ثانية لتخرج مرة أخرى هيئة الأمم وتدعو جميع الحكومات إلى إيقاف الأعمال العسكرية، ووافق العرب للأسف على الهدنة مرة ثانية. استخدمت الهدنة كفرصة لإعادة تموضع القوات الصهيونية، وصول الإمداد، المجيء بالسلاح من الخارج، الحصول على طائرات والتفوق الجوي وتحقيق تفوق جوي إضافي. في فترة الهدنة الثانية نفذ الصهاينة ما تبقى من مخططاتهم، مزيج من جرائم القتل وإحراق المدن والتهجير والدمار، فتم تهجير عدد كبير من القرى والمدن الفلسطينية. وبدأ الانكسارات العربية في جيوشها تتراجع مرة أخرى حتى انسحبت من أرض فلسطين. لما انسحبت من أرض فلسطين حل على أهل فلسطين القتل والتهجير وهدم البيوت والاستيطان فيها وحرق الممتلكات. حدثت لهم كوارث بشعة وكبيرة جدا على أيدي اليهود، ولذلك سميت هذه الأحداث التي حدثت في تلك الحقبة بالنكبة. توقفت حرب 48 في يناير من عام 1949 بهدنة طويلة الأمد ولكن بنتائج كارثية.
احتل الصهاينة 77% من أرض فلسطين، وطرد الصهاينة حوالي 800 ألف فلسطيني، واستشهد حوالي 50 ألف شهيد فلسطيني. فكيف يقال أن أهل فلسطين باعوا أرضهم؟ أحداث مأساوية وتاريخ لا يمكن نسيانه، يجسد قوة الصمود والتحدي رغم الخسائر الكبيرة التي لحقت بالفلسطينيين. عرف الصهاينة أنهم يحتاجون إلى حرب لإقامة كيانهم المغتصب، وكان لهم ما أرادوا، ولكن العجب كل العجب كان بصمود هؤلاء الأبطال وتمسكهم بمفاتيح منازلهم التي سرقها الصهاينة حتى هذا اليوم. سليك يابا، وين اللي بده السليك؟ جايبينه من عنشرة 10 رايحين بالخطر، شايف؟ والله جد؟ والله وجايبه هان؟ امشي قد اذا تبيعه اصبر. ب10 الربة. يعني انت اللي لقطه ولا مين اللي لقطه؟ انا وياه وابويا كمان اسمه انت هذا. وياه وابوك؟ وانتوا جايين تبيعوه؟ عمرك بعد قبل الحرب؟ لا بس بالحرب. بس ليش؟ انزنقنا. والله انت ايش اسمك؟ ولك انت حلاوه شخصيه، ايش اسمك؟ اشوف طلع علي، ايش اسمك؟ غازي. غازي. قديش عمرك؟ ايه 10. 10 سنين؟ والله. طب افطرت؟ لا والله ما افطرت؟ لا والله. يعني انت من الصبح بتشتغل في شارع 10 في الخطأ وجاي تبيع سمليق وما افطرتيش؟ عشان نشتري وناكل، عشان هيك رحنا للخطر. يقولون أن الهزيمة يتيمة، لكن النصر له 1000 أب. لذلك حين دخل الصهاينة فلسطين واندلعت الحروب، خرج الكثيرون يحملون جراح الهزيمة، يبحثون عن أسباب الفشل مع عصابات الصهاينة. كانت الهزيمة ليست مجرد خسارة في معركة، بل كانت صدمة قوية على الشعوب المسلمة. لذلك كان تأثير الهزيمة أو النكبة على العالم العربي والإسلامي كبيراً جداً، والعالم العربي بعدها شهد تحولاً هائلاً وانتشاراً للمد القومي العربي. وفي الحقيقة بعد حرب 1948 التيار الإسلامي الفلسطيني ظل قوياً في الساحة الفلسطينية، لكن بعد ذلك مع انتشار الانقلابات العسكرية في البيئة العربية، تيار الناصري وانتشار الناصرية في مصر، التيار الإسلامي أصبح تياراً مستهدفاً، أصبحت بيئة أكثر سيطرة وهيمنة للتيارات القومية والتيارات البعثية والتيارات العلمانية والتيارات اليسارية. الفلسطينيون في هذا الوقت لم يبرزوا هويتهم الوطنية الخاصة، لأن فلسطين كانت قضية تمثل الأمة بأكملها، لكن التغيرات التي حدثت في مصر ألقت بظلالها على المشهد في الأراضي المقدسة. التغيير الشديد على الأرض كان يتمثل في انحسار دور التيار الإسلامي الذي قاد المقاومة ضد البريطانيين لصالح التيار القومي. في هذه الفترة المهمة تشكلت حركة التحرير الوطني الفلسطيني المعروفة باسم فتح كحركة جديدة في عام 1965 ميلادي. وفي أعقاب النكسة استطاعت حركة فتح أن تضع يدها بشكل كامل على زمام منظمة التحرير الفلسطينية. منظمة التحرير الفلسطينية هي منتج رسمي عربي، النظام الرسمي العربي هو الذي قرر تأسيسها، وبالذات حينما وجد جمال عبد الناصر نفسه تحت ضغوط تطالب بأن يمتلك خطة لتحرير فلسطين، وهو لم يكن حقيقة ينوي أن يخوض حرب واسعة، وكان يعتبر أن مهمته الأساسية أولا تثبيت حكمه وحماية الثورة، وثانيا النهضة بمصر، وثالثا يضع استراتيجية دفاعية يدعم من خلالها الفلسطينيين بأن يذهبوا هم ليكونوا الطرف المهاجم. كان هذه أولويات عبد الناصر، في حين أنه كانت معظم القوى الشعبية تتطلع إلى تحرير فلسطين وتعول على أن أي قوة تمثلها يفترض أن تضع أولويتها لتحرير فلسطين. هذا المأزق، هذا الحرج دفع النظام السياسي العربي بالإجمال إلى تأسيس منظمة التحرير لتمثيل الفلسطينيين. إضافة إلى ذلك
كان سقف بعض الفصائل الفلسطينية آنذاك كان سقفا عاليا، وربما هذا لم يعجب بعض الأنظمة العربية، فأرادت أن تؤسس منظمة لاحتواء الموقف الفلسطيني ولضبط الموقف الفلسطيني ولتطويع القرار الفلسطيني وجعل القرار الفلسطيني خاضعا للنظام الرسمي العربي. وبالفعل تأسست هذه المنظمة وأصبحت ممثلة في جامعة الدول العربية، ثم بعد ذلك تسلم أحمد الشقيري رئاسة هذه المنظمة وقادها سنوات معدودة قليلة إلى أن جاء ياسر عرفات بعد ذلك وتسلم قيادة المنظمة. والمثير للاهتمام أن النواة الأولى لهذه الحركة كانت تجمع أتباعا للتيار الإسلامي في البداية، إلا أنها انفصلت عن هذا التيار تدريجيا لتسلك طريق المد القومي. في 72 في مؤتمر الرباط أخذ قرار باعتبارها ممثلا شرعيا وحيدا للشعب الفلسطيني، وكان السادات بعد حرب 73 أصلا يتوجه إلى أن يخرج مصر من الصراع بأي شكل من الأشكال، وكان أحد المقدمات ضرورة أن يكون الفلسطينيين حصرا هم من يمثلون أنفسهم، وبالتالي العبء الفلسطيني لم يعد على النظام الرسمي العربي. هناك وجه مفيد في القومية العربية وهي زيادة المناصرين للقضية، ولكنها في نفس الوقت هناك العديد من السلبيات فيها، أكبرها وأهمها أن نصر الله سبحانه وتعالى يأتي بالتزامنا بشريعته لا بلساننا العربي، ومنها التهميش في هذه الدعوة للأمة الإسلامية غير العربية التي تشكل أغلبية المسلمين في بقاع الأرض. ويكفي أن الله سبحانه وتعالى في كتابه دعانا للاعتصام والاجتماع على الخير ونبذ التفرقة، فقال عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وأي تفرقة أعظم من العرق والنسب واللسان، وهذا ما يتمناه أعداء الإسلام بتطبيق قاعدتهم المشؤومة: فرق تسد. وكم نالوا من الإسلام وأهله بهذه القاعدة. في مقابل المد القومي تأسس حزب التحرير على يد الشيخ تقي الدين النبهاني في مدينة القدس عام 1952 ميلادي، ليرفض التوجهات القومية العربية وينادي بما يعاكسها تماما عبر الدعوة لإقامة خلافة إسلامية. بالله يا حماس تستسلمي وخلي أهل غزة تعيش وسلمي سلاحك وخلي الضيف والسنوار يطلعوا من غزة. هل فعلا إذا استسلمت حماس راح يوقفوا قتل وراح تصير الأمور وردية مثل ما بيحكوا؟ وقلنا حماس سلمت سلاحها وطلعت من غزة، شو راح يصير؟ راح أحكي لكم قصة من التاريخ الفلسطيني نفسه. في عام 1982 ياسر عرفات كان في بيروت يقود كفاح مسلح، قرر الكيان أنه يحاصر بيروت وحاصرها بنفس الحصار على غزة الآن، ومنعوا كل مقومات الحياة عنها واستمر 70 يوم. قتلوا فيها ما يزيد عن 18,000 شخص، وبعدها استسلم ياسر عرفات وقبل بصفقة بواسطة أمريكية، وخرج عرفات ومن معه إلى تونس على أساس هذه الصفقة، وعلى أساس هذه الصفقة يتم فك الحصار عن بيروت ويكون لعرفات ورفقائه الأمان. هل صدقوا الصهاينة والأمريكان؟ طبعا لا. بعد الاستسلام بأسبوعين فقط حصلت مجزرة صبرا وشتيلة المشهورة، وقتل فيها خلال 3 ساعات فقط 3000 فلسطيني بمجزرة بشعة بالتمثيل بالجثث والتعذيب بمساعدة ميليشيات الكتائب المسيحية اللبنانية. وبعدها أيضا تم قصف تونس لاغتيال ياسر عرفات نفسه اللي أعطوه الأمان، وبعدها بفترة قتلوا رفقائه اللي برضو أعطوهم الأمان. وبعدها بكم سنة حدث أسوأ أمر لفلسطين، لأنه إذا استسلمت مرة واحدة ستبدأ سلسلة التنازلات والخضوع، وهذا ما كان من ياسر عرفات وحركة فتح. ألقوا السلاح وتهاوى كل شيء بعدها، اعترفوا بالكيان مما يعني تنازلهم عن فلسطين، وشكلوا سلطة عميلة تخدم الكيان ضد فلسطين. وهذا ما سيحدث إن استسلمت حماس، سيكون دمار شامل لغزة وأهلها، وهذه المرة ستكون القاضية للقضية الفلسطينية. الرأي العام العربي في فترة الخمسينيات والستينيات كان خاضع للإعلام الناصري، والذي رسم للشعوب العربية أملاً في أن الحرب ستنهي وجود الصهاينة. ولكن في منتصف عام 1967 ميلادي كانت حرب قاسية على الأمة العربية، سميت بعد ذلك بالنكسة. لماذا فشلت الجيوش العربية مرتين أمام الجيش الصهيوني
في 48 و67. جميل. الجيوش العربية في تلك الحقبة سواء في 48 أو 67 لم يكن عندها أصلا إنتاجا عسكريا. السبب المركزي أنه لم يكن هناك خطة لتحرير فلسطين أصلا، ولم يكن هناك خطة لشن هجوم على الكيان الصهيوني. أولا هناك محور صراع عربي أساسي ما بين ما سمي بالقوى التقدمية والقوى الرجعية. هناك كان تبني لنظرية الحسم الداخلي قبل الحسم الخارجي، وأنا أظن أنه هذه عقدة عربية ما تزال مستمرة ولم نجد لها حلا، وهذه مقولة مدمرة ولم تقتصر على تيار محدد. يعني بعض الخونة في صفوف الجيوش العربية وأيضا ضعف القرار نتج عنه انكسار الجيوش العربية وانسحابها وهزيمتها. فنحن نواجه أمرين عكسيين. الأمر الأول جيوش عربية متراحلة لا تملك سلاح أصلا، بل سلاحها يعني يعتبر من السلاح الفاسد والقديم والذي لا يمكن استخدامه في المعركة. وفي المقابل عصابات صهيونية مدعومة عالميا بأحدث الأسلحة وأكثرها تطورا. كان كل هذا الخطاب المواجه للاستعمار والمحرض على الصهاينة لم يكن يقابل بخطة داخلية منهجية حقيقية للهجوم. كانت الخطة المصرية الأساسية خطة دفاعية، وكذلك كانت على مختلف الجبهات. أعتقد من وجهة نظري أن الترتيبات في الداخل المصري كانت سببا في هزيمة 67، وهذا يعطينا إشارة للاختلاف الكبير الذي جرى في مجلس قيادة الثورة في ذلك الوقت. وهناك مذكرات نشرت لهؤلاء الضباط اللي كانوا موجودين في مجلس قيادة الثورة وفي مسألة التعاطي مع حرب 67. كل من كتبوا في هذه الحقبة ذكروا أن هناك استفهامات لم يستطيعوا فهمها في تلك الحقبة. من ضمن هذه الاستفهامات أن لا تبدأ مصر في الطلقة الأولى في هذه الحرب، بل أنها تتحمل الضربة الأولى. وفعلا كانت الضربة الأولى مدمرة، انهزمت مصر وبالتالي انهزم العرب كلهم في هذه المعركة، معركة 67 التي سميت بالنكسة. فكان في تفاوت كبير بين الاثنين. جهة مستعدة جيدا على مدى سنوات ومحضرة ومدعومة من الخارج بكل الأدوات لكي تقوم بهذا الواجب، وجهة تخرج من حالة تنازع داخلي وتناحر داخلي وليس لديها خطة واضحة وتذهب إلى المعركة بناء على مناورة سياسية، وأيضا لديها حالة تصفية داخلية مع القوى المحلية. يعني مسرى حتى نرى أن قوميتنا هي الإسلام، وعروبتنا ليس لها عز إلا بالإسلام، وأن نصرنا لا يمكن أن يكون إلا بالإسلام. مسرى حتى نرى أن جراحنا لن تضمدها إلا سواعدنا، فنحن أمة عاشت بأمجاد الفاتحين، ولن تحيا وتقوم من نكبتها إلا بالسير على هديهم. مسرى لجيل يحرر الأقصى. العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى، بجمالها درى.